نحن اذا ما نقدم لك الوجبة مالتك نفس هالكميه هاي لا تدفع فلوس وقول نحن شفناك بالتصوير والكميه كانت اكثر. السلام عليكم صديقي. عليكم السلام ورحمة الله، حياك الله الغالي العزيز. يابا، ايش عندك ما عندك اليوم؟ يابا، اليوم عندنا اكله الريزو بهاي الاجواء البارده الشتويه. ما ننطيك شيء بارد، نطلع لك اياه كله حار بحار و fresh. زين، شيل بيش الاسعار عندك؟ نحن وجبة الريزو عندنا سعرها 3000 دينار بس. تاخذها بهالكميه وبهالجمال، واذا ما بهالكميه لا تدفع فلوس نهائيا. حار بحار، ها؟ كله حار بحار عندنا. زين، موقعك وين؟ شوكت تفتح، شوكت تعزل؟ موقعنا موصل، كورنيش الاوبروي والغابات. نحن جوالين، يا تلقونا بالغابات يا بالكورنيش مال الاوبروي. نفتح من الساعة 7 المغرب، ما نعزل لل3 بالليل. زين، نسوي لي معون جديد على السريع اذا تقدر. وين هذول الاثنين؟ هذا fresh. تعال يا حبيبي. حبيبي، عاش ايدك. الف عافية، حياك الله. شو سوي لي معون قدامي؟ راح اسوي لك ماعون. انا سويت لك ذاك اليوم، يقولون بانه ما خليها الكميه. لا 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 لا، اني قلت لك استاذ علاوي، نحن اذا ما نقدم لك الوجبة مالتك نفس هالكميه هاي لا تدفع فلوس وقول نحن شفناك بالتصوير والكميه كانت اكثر. ليش قد هذا الماعون؟ هذا الماعون فقط سعره 3000 دينار، وهذا الريزو نحن مختصين به، صلصتنا مختصين بيها، تتبيله الصدر الدجاج مختصين بيها. موقعك وين؟ موقعنا موصل، شارع كورنيش الاوبروي. الله يرزقك، سهل امرك. يرزق الجميع يا حبيبي.